عاجبك كده يا حبيبتي؟ زين قوي يا ابله، تسلم ايديك حقيقي. هنحط بقى توكه هنا وتوكه هنا عشان الحمد لله على السلام. الله يسلمك. سبت بيتك ليه يا عبله؟ خفت. ما كانش قصدي اخوفك، بس اللي طلبته ده من حقي. في شرع مين؟ بص يا عبله، انا مش جاي اتخانق، انا عايز اوصل لحل. العيل ده انا مش هنزله. بس انا لما اتجوزتك ما اتفقتش معاكي على كده. وما اللي اتفق كان على ايه؟ ان انا ست لمزاجك وبس، ولما تزهدها ما يبقى لهاش عايزه لا هي ولا اللي منها. لو في حد يبقى ليه الحق في النفس اللي انا بتنفسه ده يبقى هو. هدي نفسك يا ست عبله، وسيبنا اتكلم مع الاستاذ راجل لراجل. وده بيعمل ايه هنا؟ مالكش فيه، وقسما بالله لو فتحت بقك لفصل لك رقبتك. ضحي، انا جاي اتكلم مع مراتي اللي لحد دلوقتي انا مش فاهم ازاي تسيب بيتها وتيجي تقعد معاك هنا. سعاده الباشا، الست عبله قاعده هنا عند اختي، واحنا ناس بنفهم في الاصول، وما تخلاش اللي ركبنا العيبه. سيبه يا معلم ضاحي، خليه يتكلم مع الست اللي على ذمته، اللي واضح ان هو لسه ما يعرفهاش لحد دلوقتي. انا فعلا مش عارف اي حاجه، وواضح انك رتبت كل حاجه وبتضحكي عليا. اتكلم بقرب وما تعليش صوتك. استنى هنا يا ضاحي، اسمع يا الاستاذ، انت لما جيت الحته بتاعتنا شفتني ست حره واقفه بطولي، وهفضل كده بعون الله واشد. انا لا ضحكت عليك ولا على غيرك، بس حكمه اللي خلقك ان العيل ده يطلع منك انت. تحرش دمك يا ست الكل، مش حد يستاهل. عبلة فهميني، عبلة أنا آخر حاجة ممكن أكون عايزها إني أضايقك، بس حط نفسك مكاني، أنا حياتي بتتدمر ونايلة مش هتستحمل ده. أنا عندي أسرة بحبها. أنت ما تعرفش تحب حد، الإيد اللي ما تعودتش غير إنها تاخد ما تعرفش تدي. بص يا عبلة، اللي في بطنك ده هينزل بالذوق، هينزل بالعافيه، هينزل. انا لما اتجوزتك ما اتفقتش معاكي على كده، ومش عايزك تشوفي مني وش عمرك ما كنت تتخيلي انك تشوفيه. سعاده الباشا، عيب قوي في حقنا لما الست عبله اللي تبقى عايشه في وسط اهلنا وعزوتنا تتهدد. حضرتك تروح تعمل شويه العوه دول هناك وسط محاسيبك وعلى ضيشك، انما هنا لا، هنا رجاله البلد يوقفوا لك زنار ويزفوك لحد بلدك. ده لو الست عبله امرت. ملوش لزوم يا معلم ضاحي، الأستاذ هيمشي من غير شر. شرفت يا أستاذ.